احنا ما نفرق بين الخنصر والبنان، اكثر نحاذر من الغريم ولومته، اكثر نحاذر من الغريم ولومته. سميت بمن مسير ايام الزمان، تجري الليالي في حكمه وامارته، انثر سلامي على ضراعيم المكان، وعلى كريم يينا في دعيته. صلوا على من شتقال لي الحصلان، من صاحبه يشكو ويهل بعبرته، انثر سلامه وبحايب صحاب الشان، سلام اهنا من الفرات ودجلته، سلام اهنا من الفرات ودجلته. يود السناني شرواها طل الامزان، ويشهد على يود الطرب في ساحته، ويتلاقى يوف الغيه شاعر وفنان، كاسر ورحماني يصيح بنغمته. حال الكرامة أشهد فاتح البيبان، أمثال حاتم في زمانه وسيرته، وغنية مهو الليل في ساحة الميدان، دام السعد فوق المنازل ضحته. سير وتوكل في حفظ الولي سبحان، محماية من يور الزمان ومحنته، بعنا وشرينا ويرينا الذهب عيصان، واستعيبوا الشراية من صياغته. مرت الليالي ما كانت على الحسبان، انت الذي تعرف مثاله وقصته، احنا ما نفرق بين الخنصر والبنان، اكثر نحاذر من الغريم ولومته، اكثر نحاذر من الغريم ولومته. واللادمي لو انشراب العيطمان، يصبر على مر الزمن وقساوته، ما كلها الضماير في طرف اللسان ابدا، ولا سر الضمير يفلته. بين اللي يحافل سلم رهوف السنان، بين اللي يحافل سلم رهوف السنان، امثالي الساسي تباهى بحربته، يا ولد سالم العاد السدود تصان، واللادمي يحاسب عن خطيته، يا ولد سالم العاد السدود تصان، واللادمي يحاسب عن خطيته.